وجه ولي العهد الأمير محمد بن سلمان هذا اليوم بإنشاء مركز صحي باسم المواطن الباكستاني فرمان علي خان في إقليم خيبر بختون نخواء، وهو الإقليم الذي نشأ وترعرع فيه فرمان. هذا المواطن حمود كان قد قام بعمل بطولي خلال السيول التي اجتاحت مدينة جدة عام 2009، حيث أنقذ 13 شخصا وفقد حياته غرقا وهو ينقذ الآخرين، وكان قد منح وسام الملك عبد العزيز من الدرجة الأولى عرفانا لما قام به، وتم تسمية أحد شوارع جدة باسمه. أهالي محافظة جدة قبل 10 سنوات أثناء هطول الأمطار وجريان السيول التي خلفت عشرات الضحايا والإصابات حينها. وكان هنالك قصة بطولية لمقيم باكستاني لا تنسى، وهي للشهيد فرمان علي خان الذي قام بإنقاذ 13 مواطنا من الغرق ومن هذا الموقع تحديدا، ولقي حتفه ميتا بعد محاولته لمساعدة مواطن آخر كان عالقا داخل مركبته. سجل الشهيد فرمان علي خان موقفا إنساني تعلق بذاكرة السعوديين حتى يومنا هذا، إذ تداول المواطنين حينها مقاطع فيديو وصور لعملية الإنقاذ الأشهر في جدة. ومنح وسام الملك عبد العزيز من الدرجة الأولى بتوجيه من الملك الراحل عبد الله بن عبد العزيز، وسجلت إحدى الشوارع الرئيسية بجدة باسمه كنوع من التكريم له، ناهيك عن التكفل بأسرته. اليوم تكريم من نوع آخر، إذ وجه ولي العهد السعودي الأمير محمد بن سلمان بإنشاء مركز صحي داخل قرية الشهيد بباكستان، وذلك أثناء زيارته الأخيرة. سلطان السلمي، MBC جدة. كان فرمان الموقف جدا شهم وبطولي، شيء بيض الوجه صراحة، ما قصر وقام بالواجب وأكثر، نقض حدود 13 شخص، يعني موقف كان إنساني قبل كل شيء. هذا الرجل ما شاء الله تبارك الله من 10 سنوات، والرجل ده يعني متذكرين ماذا عمل وماذا فعل، فالله يرحمه ويسكنه الجنة. فهذا موقف بطولي صراحة من الرجل هذا. أول شيء الشيء المميز والصراحة يعني والشيء البطولي اللي عمله فرمان خان، يعني إنه سوى إنجاز ما حد سواه قبل كده. والشيء الثاني إنه يعني حاجة الأجمل من هذا كله إنه سموا الشارع هذا باسمه، وفخر وشهادة لشخص مثل الآدمي هذا. نشكر الأمير محمد بن سلمان حفظه الله على إنشاء مركز صحي في باكستان باسم الشهيد فرمان.